في حق الشهرة صعيبة. أنا والله إلا كنعرف واحد السيد مسكين كانوا غيقتلوه. هو ماشي خويا ولكن كنعرفو. إيهاب! الله يحسن عوانه. صراحة الشهرة صعيبة. الشهرة كتفرض عليك شي حوايج. أنا مثلا والله العظيم وليت كنتفادى نمشي للحمام. ديك النهار تميت داخل الحمام ويسولني محمد قال لي جي دير. قلت له جاي ندوش. قال لي على أنت كتوسخ. ولكن والله إلا كاين شي بلايص اللي كنحشم نمشي ليهم. هذا العزو بعد العزو أنا وليت كنحشم نمشي. مع دخلت ديك النهار كلشي ساقل. واحد المرة قالت لي المسخوط. عفريت قالت لي. قلت لي الله يسر عليك يا ولدي بغيت نسولك. عاود لي شنو دار في الحلقة الأخيرة تسامحيني. مشكلة هادي. إيهاب! ولكن شوف حنا راه ما كنعيبوش على إيهاب باش نشرح. حنا كنهضروا على هذوك اللي طاحوا. بحال وحدة قالت لهم الحمد لله عنقتو.